ال vlog نلقاكم بخير وعلى خير. عرفتي قبل ما ينزلوا قلت ندير لكم هذا ال vlog، نسلم عليكم ونقول لكم شنو ال plan ديال اليوم، شنو ال programme ديال اليوم، لان كيكونوا شاعلين الموسيقى كيضربوا ليا كلشي داكشي اللي كندير في ال zéro. ايوا المهم ما علينا، المهم حنايا دابا فقنا ما فطرناش في الدار، واخا انا كتعرفوني ما عنديش مع الفطور في الزنقة، غندير لهم خاطرهم وصافي. غنمشيو نفطروا في شي بلاصة وغادي نمشيو لشي مول واحد اخر، والله ما عرفت. المهم ها انتم معايا في النهار كامل ان شاء الله باذن الله. اقعد جنب امي وفلانه طبخت وفلانه خبزت ولا هتسيب جوزها، نخبز خبصه انا وامي. بنات ما حطيتش لكم اختي شي يومين دابا هادي ولا 3 ايام. المهم سمحوا لي، ما تنساوش تشجعوني البنات باش بحال هكا نبقى نبرك نمونطي لكم فيديوهات، لايكات، التعاليق ديالكم الزوينة. ايوا المهم، كي كنقولوا الضيف ما يتشرط ومول الدار ما يفرط. كي كنبذل انا مجهود باش نعيشكم معايا وتساراو معايا، نتوما اختي ما تخرجيش تديري ليا like ملي تفرجي في الفيديو وتكتبي لي تعليق، وانتم معايا في هذا النهار الزوين بحالكم. البنات راه كنصور لكم بحال هكا، الا صورت لكم شي بلاصة ديال الماكلة ولا شي حاجة راه كتكون عجباتني وكنبارطاجيها معكم البنات. بالنسبة اللي ما غاديينش للمغرب هذا العام وبغاو يسافروا غير داخل امريكا، كنوريكم بليصات والماكله. مشينا لشحال من بلاصة ما عجباتنيش، ولا شي restaurant فطرنا ولا تغدينا ما عجباتنيش، راه ما كنحطهاش لكم نهائيا. بالنسبة للناس راه بزاف ما غاديينش هذا العام للمغرب وباغيين يسافروا غير داخل امريكا. المهم كنعطيكم افكار وصافي. عطا الله ما يتشاف البنات هنايا، والله العظيم راه بعض المرات كتكون شي بلاصة حدانا قريبه لينا وزوينه بزاف والناس كيجيو ليها منين ومنين، وحنا ما كتكونش عندنا عليها فكرة نهائيا. داكشي باش كنحاول اي حاجة عرفتها البنات نبارطاجيها معاكم. والمهم نتمنى ان شاء الله تدوزوا معايا هذا النهار الزوين اللي بحالكم كي كنقول لكم ديما اختي. هاد البلاصة كاينه في ميامي البنات، ولكن راه كاينه بحالها عندنا تما. كاين الا مشيت ان شاء الله حتى يوم مشيت ليها غنوريها لكم. المهم هنا غادي نطلعوا نديروا واحد الدويره اختي في ال bateau، وان شاء الله تعجبكم. واللي ما مشاتش ليها في ميامي وبعيدة عليها ميامي راه كاينه اختي في كلير واتر، ان شاء الله الا مشيت نبارطاجيها معاكم. وفيها بحال هادشي كيكونوا هاد بحال هاد الكيوسكات الصغيورين كيكونوا فيهم داكشي ديال les souvenirs. المهم بليصه فنه كتحمق. هاد البلاصة راه كبيرة البنات، الا جيت نصورها لكم كاملة الفيديو غيجي فيه شي 6 سوايع. المهم فيها les restaurants، القهيوات، غزاله ما شاء الله. Nivel, parte trasera y debajo de los asientos azules. El resto 26. وملي كندوزو من حدا شي bateau بحال هكا هما كيشيروا لينا وحنا كنشيروا ليهم، زعما راه حنا كنعرفوا بعضياتنا. هذا بحال حنايا. Bye. Porque 5 baños, pero bueno, 3 dormitorios, 5 baños a la venta por 15 millones de dólares. وهنا البنات كانت الموسيقى، ودابا باش كنبغي نبدل لكم موسيقى بموسيقى كلشي اختي ال copyright، داكشي باش كنحاول نحيد الصوت ديال الموسيقى وكنهضر معكم بحال هكايا. المهم هنايا كنا في هاد الدويره اللي كتشوفوا كتحمق ما شاء الله، وواحد الجو. هاد ال bateau دخلنا للبلايص ديال فين كاينين دوك ما غنقولش عليهم فيلات، ما غنقولش عليهم قصوره، ما عرفتش شنو هو داك العجب كاع، شي حاجة ديال الخيال العلمي ديال المغنيين والممثلين. والمهم دويره كانت كتحمق، والله ما سخينا ننزلوا. ما شاء الله تبارك الرحمن. الجو هذا العام كي قلتها لكم شحال من مرة البنات في فلوريدا رائعه. واحد البنت راه تكونوا قريتوا التعليق ديالها، كتبت لي فيديوهات زوينين واعرين، ولكن خصي ديك الموسيقى اللي كديري لينا خايبة بزاف، طولات ديك الزي. واش غندير لك حبيبتي؟ اللهم حاجب اختي ولا نحط الاغاني ديالهم ونصدق انا وياهم فشد ليا نقطع عليك. We arrived to the final destination based on marketplace. On behalf of the crew members, the captain, Smith, or bartender, Josh. شوفوا، انا عارفه البنات اللي عندي المتتبعات ديالي كيبغيو الشهيوات، كيبغيو بحال هكا نطيب لهم شي حاجة خفان زربان داكشي. دابا جاي الصيف، يبغيو شليضات، يبغيو des sandwichs يديهم معاهم بحال هكا الخريجات. ان شاء الله هادشي كله غادي نحطو لكم باذن الله. غير هي دابا انا ما كايناش في داري، انا كاينه عند بنت اختي في ميامي. ان شاء الله منين نرجع غنبقى ندير لكم هاد الفلوغات اللي ديال النص خريجة والنص شهيوه. غيبقى نفس ال programme ديال القناة ديالي كيف ما تعودتوا عليها، يعني صحابات الخروج والديعان بحالي غادي يتمتعوا، صحابات الشهيوات هما غادي يتمتعوا ان شاء الله. وبالنسبة للبنات اللي كيخليو ليا في الخاص: وسناء فين الحولي؟ واش شريتي الحولي؟ ورينا منين ناخذ الحولي. باقا اختي انا ما عليا بحال حولي، باقا ما مشيت الحولي. ان شاء الله نهار اللي نمشي للفيرما راه غنبارطاجيها معكم ان شاء الله. تنرجع، باقا عندي تسافيره طويلة ان شاء الله. ومن ميامي غادي نمشيو لبلاصه واحدة اخرى ان شاء الله. انتظروا الفلوغات الجايين، ان شاء الله يكونوا زوينين ويعجبوكم باذن الله. وما تخرجيش تتخلي لي اختي like الفيديو طبعا الى عجبك، شوفي like الى عجبك، وتعليق كيهمني رايك. قولي لي بحال البنت اللي قالت لي اختي فيديوهات زوينين وما عجبتني الموسيقى. رايي يحترم ودرت به الصراحه، لان ماشي بزاف الناس كيعجبهم الشعبي. المهم انا راه قلت لكم علاش كنحط هذيك الموسيقى اللي بلا copyright. و الا بغيتو شي حاجة في القناة ديالي، اي سؤال سولتوني انا تنجاوبكم البنات، راه عرفتوني راه كنجاوب على التعاليق. شوفوا البنات، والله العظيم الا كنكون باديه لكم ال vlog من الصباح ما كنكونش عارفه ال programme ديال النهار كيفاش غادي يدوز. كنقول غادي نبدا، كانت شي حاجة ما تصور البنات غادي نصور لكم، ما كانت حتى شي حاجة راه ما شفتوني ما شفتكم. وكيطلع الحمد لله كيطلع النهار زوين. هنايا راه كنا صافي غاديين باش نتعشاو. اش غنقول لكم، من الصباح وحنا خارجين راعينا، ولكن كنمشيو للبلاصه، من بلاصة لبلاصه الطاقة كتجدد وكنوليو نحسو بحال يلاه عاد خرجنا، وحق الله العظيم. وهاد les restaurants البنات اللي كنبارطاجي معاكم راه كتكون الماكلة ديالهم واعره. راه شحال من بلاصة مشيت ليها الماكله، واخا تكون ال restaurant ما عرفت كيفاش دايره، الا الماكلة ما زويناش وما عجبتنيش راه ما نبارطاجيهاش معاكم. وحتى الا جات غا هكا في وسط الفيديو غادي نقول لكم انها ما زويناش. يعني انا عندي الماكلة تكون بنينه ولذيذه اهم من ال restaurant كيفاش تكون. عرفتي هنا حيت عندهم بزاف ديال الزواقات، وملي كتجي الماكلة ما كتكونش هي هذيك. يعني ملي كنبغيو نختاروا شي restaurant اللي يكون ال review ديالها على الماكلة يكون زوين، واخا ما يكونش ال service. بعض المرات كتكون الماكلة واعرة ولكن ال service ما كيكونش هو هذاك، ماشي مشكل. المهم هي الماكلة تكون اختي بنينه ولذيذه اختي كيف ما متعوضين. جينا مع ال birthday. انا غنمشي ليه. Okay. Welcome, I'm Albert. I'm going to be taking. From the book, right? It has shrimp tempura, crab salad, avocado inside, and it has sirloin steak that they cook. Para el niño está en el baño. Then this. It's good. It's good. That's for me. Yeah, it's flaky. It's flaky. It's just not as thick. هنا راه بنتي قالت لي خليني يا ماما انا نعزل لك شي حاجة اللي فايته ضايقاها وغادي تعجبك، وقلت لها ناري الا ما عجبنيش، بقات مخلوعه. Can I have a straw? I need it. ما نسيتو والو. وسير هنا غنقول لكم تصبحوا على خير، انتظروا الفيديوهات الجايين ان شاء الله غادي يعجبوكم باذن الله. يلا مع السلامة حبيباتي.